سلام. هاد النهار الحد ومشينا الصباح للجيم، ودابا غادي نمشيو نديرو شوبينغ في ايكيا. غناخدكم معايا وشوفوا شنو غيكون تما، شنو نلقاو، شنو نشري، شنو يدخل بحال هكا. المهم شوفوا هاد النهار كيفاش غادي يدوز. سلام. دابا وصلنا للدار وبغيت نوريكم شنو خديت من ايكيا. اون فيت خديت شي حاجه جبتهم معايا وشي حاجات انصفتهم يجيو في الاخر حقاش ما قدرناش نحطهم في لافواتور ثقالين بزاف. المهم خديت هذا فين كتحطي المكياج ديالك ولي زورغانيزي، وحتى هذا كل واحد فيهم كان 10 باوند جو بونس. وخديت هاد لا لومب لهنايا جو رابيل با بشحال ثمنها، شي قل من 20. وخديت 3 من هادو، خديت جوج من طاي، خديت هذا هنايا، خديت جوج من طاي وحده كبيره، وخديت هادي. يا سلام. خرجنا انا وحميد باش نتمشاو شي شويه، خرجنا انا وحميد باش نتمشاو شي شويه في لا مارش.
باي. غادي ناخذكم واحد البلاصه كتعجبني، واحد الديور فيهم كل دار بلون. انا نحاول نصور تما، واخا راني زولت المكياج وزولت الاخر مي دابا كنتفرجوا فيلم. يلا نشوفكم ان شاء الله في ان اوتر فيديو. بسلامه. باي باي باي. ما تنساوش تابوناو على الشين ديالي الا عجبكم هذا الفلوق، ونشوفكم قريب. باي باي.